بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ اس جوڑے کو سلامت رکھے. فضیلت الشیخ فخر القراء زینت القراء استاذ القراء قاری سعید اللہ سعید صاحب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ انشاءاللہ. جزاک اللہ شیخ بارک اللہ. تلاوت فرما رہے تھے فضیلت الشیخ قاری نوید الحسن صاحب، نوید الحسن نقوی صاحب حفظہ اللہ تعالی. اب جس جن شخصیات کا آپ انتظار کر رہے تھے، اب میں مصری قراء میں سے فضیلت الشیخ محمود محمد بن عبد الوہاب طنطاوی المصری حفظہ اللہ ان کو دعوت دینے لگا ہوں، لیکن اس سے آخر قدر محمود محمد بن عبد الوہاب طنطاوی فیس بک لسٹنگ ماشاءاللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. بسم الله الرحمن
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو جميل والله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
العزيز الجبار المتكبر سبحان العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون هو الله ما شاء الله هو الله هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن سبحان سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون هو هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
سائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. حلو قولوا حاضر. تفضل 5 دقايق. ايه؟ تفضل 5 دقايق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.